3 حيل نفسية سيادته هيعملهم معاك علشان يعلقك بيه، بس لو عملهم فعلا فده معناها ان هو اصلا اللي متعلق بيك وهو مرعوب من فكرة انك تبعد عنه. اول حيلة هي فكرة التهديد المباشر والغير مباشر. هتلاقيه دايما بيديلك ايحاءات من نوع ان انت لو ما اتغيرتش انا ممكن اسيبك، انا اللي بتجاهلني فترة وبيرجع لي تاني مش برجع له، انا اللي ما بيسمعش كلامي بيقل من نظري. اسمع بقى السر ده، اكتر الناس بتهدد في العلاقات هي اكتر ناس خايفة من البعد، فهتلاقيه بيهددك علشان يخوفك لانه اصلا خايف اكتر منك. فانت بقى لما تبين خوفك ده هيهون عليه خوفه هو. وخد بالك كلما اكد لك الفكره دي وادالك التهديدات دي بطريقه مباشره وغير مباشره ده بيزود من احتماليه ان يكون هو فعلا اللي خايف اكتر منك. تاني حيلة وهي التجاهل المفاجئ، اختفاء تام بدون داعي وبدون سبب اطلاقا. هو هنا بيأثر عليك علشان تحس بالضعف ومن الخوف من فكرة ان هو يمشي، فلما هتستشعر خوفك ده وتحس بيه عمرك ما هتفكر تكون قوي قدامه. بدل ما ابقى انا اللي خايف اللي هو يمشي، لا ده انا اللي اسبق واخوفه علشان خليه يحمد ربنا ان انا اصلا ما مشيتش. والتجاهل بدون سبب قلة ادب، وكلما كان التجاهل مفاجئ وبدون سبب كلما زادت احتمالية ان هو بيستخدم ضدك الحيلة دي علشان يخوفك فهو يطمن. تالت حيلة وهي نظرية الداء والدواء، ودي هعمل لها فيديو مخصوص. ببساطة هينتقدك وهيأثر على ثقتك بنفسك، دايما هيحسسك ان انت مش جميل زي الاول ومش مبهر زي الاول، ان انت عندك غلطات وعيوب كتيرة جدا محتاج انك تتخلص منها. وبيعمل كده علشان يحسسك في مستوى اللاوعي اللي هو انت تحمد ربنا ان انا لسه مكمل معاك اصلا. وللاسف كلما انت كنت متعلق بالشخص ده كلما هتاخد اراءه دي على محمل الجد حتى لو مش بتمت للواقع باي صله. وبرضه كلما كان الانتقاد مفاجئ واوفر وزياده عن اللزوم كلما زادت احتماليه ان هو يعمل كده علشان خايف من فكره ان احنا نتفوق عليه او نبان ان احنا اقوى منه. طبعا العلاقات ابسط واسهل من كده بكتير، بس معلش لما يجي شخص شبه كده يعكنن لنا حياتنا لا لازم ياخد على دماغه. ولو عايزين المزيد من الفيديوهات دي لايك واستنوا الجاي.